ça va, لعبت correctement اليوم, كملت جوج الفوق, واخا ما لعبتش مزيان في لالي, لعبت جوج الفوق في لالي في الريتور, لعبت بار. التورنوا داز النهار الاول درت شي اخطاء اللي ما داروش, النهار الثاني درت هذاك الشيء اللي كنت باغي ولعبت كيما بغيت وفرحان براسي والخدمه اللي كنت نخدم مع شي 11 اليوم. Alors le premier jour j'ai bien joué dans l'ensemble, le deuxième jour j'ai joué plus 8 à l'aller, plus 1 au retour. Et à la fin je me suis repris, j'ai bien joué et maintenant je suis sorti. Hein. C'est incroyable un peu. C'est bien. C'est bien le parcours fait, c'est égalité ou tu casses le deuxième. كونفيرونس درناها باش ندوزو دي ميساج لي بارون, نقول لهم بلي الجامعه معاهم باش تعاونهم باش تلقاو ولادهم وتشوف زعما النيفو ديالهم ديال اللعب. حنا نعاونوهم من ناحيه الرياضه ونقلبوا لهم على واحد الطريق اللي يديهم لي زونيفرسيتي امريكان اللي تيقدو يعطيهم دي بورس. هاد الكلينيك هادي اللي درناها اليوم انا ومايك كانت بالنسبه لي جون, كيفاش نديروا كيفاش نعلموهم كيفاش يلعبوا الجولف. اون بارتناريا انتر لو موند اي ماروك انت غيمي بور نو اوسي تو بارتاج نوتر اكسبرتيز ا دو جون بور ديفلوبي لو جولف.